واحد الخطرة يا الخاوه، اول مرة تكيفت، بعت التليفون تاع بابا ب 600,000. كان عنده Samsung Grand Neo، كان يدير 2 ملايين ذاك الوقت. بعته ب 600,000، شريت baby-foot، baby-foot صغيره، حليت لهم salle de jeux في الحومه. كنت naviguer 30 في النهار. بابا جا يحوس على تليفونه ما لقاهاش، ما حبش يديكلاري والله، ما حبش يبوزي plainte. دار عقلية inspecteur مرقو: اذا راك شاك في سيد احمد ابعث الرقم 1. كنت غير كيما بديت نتكيف ونطلعها في la terrasse الفوق في السطح تاع الباطمه ونعيط لعباد. فتحت ثما salle de jeux، درت العلام تاع الالمان، درت العلامات هكذا، ستيكيت الهذا. حكمت وليد حومتي، قلت له: لا حوس عليا بابا، بالك تقولوا بلي راني هنا. انا رحت وجا ليه بابا: ياسين اروح، ماشي سيد احمد وسالم خوه، والله ما باع تليفونك وشرى baby-foot، راه يتكيف la terrasse. طلع بابا يجري، هبط ال baby-foot، هبطنا، قال هبط هبط. وكي يتقلق la mâchoire تتعراض، هبط. بعدا هو عنده هذا النص ما عندوش تاع سنانو، يحب يعض وما يلقاش، يبدا يدير هكذا، يبدا يحوس على فم كاش عفسه يعضها وما يلقاهاش، يبدا شغل يشرشي الداخل. تما بعد notification تاع غضب، اجبد danger zone، ال zone تاع بابجي بقى غير قدام غير بعد. ويما كانت شايفه briquet ودخلت بريحه الدخان، ويما انسانه تاع سمير. حاكم ريحة الحريق راهي في الدار. شنو ريحه الحريق؟ والله حريق ومن بعد كي ريحه الحريق هاك توصل فيها، راكم يحرقوا، هم يحرقوا في الزوبيا. بابا انت هو الزوبيا، نشم يدك خويا. دار يدو من تحت، يا ربي ريحه الخرا ماشي ريحه الدخان. هاك شنو هاك صبعي دخل نهار اللي شمو، نهار اللي عطيتو صبعتيه باش يشمهم، دخل طلعت لفوق. تتكيف يا عبد الخامج. بابا كيفاش تعرف بلي وليدك رخيص؟ يقول لك بيبا، يدير لها الكسرة يا بيبا. باش تعرف وليدك او قاعر لا جد بابا الكلب بيبا. ويضربني بكف، والله والله نهار يضربني بكف واحد 3 ايام ويضرب فيا l'électricité. انا حباك نهار يضربني بكف دار لي هذيك تاع هكذا، شغل ضربت واحد 3 secondes باش استشعرت بالكف، والله شغل قلت لي خفيفه، ما عرفتش وقتاش réagir. لعنة الله عليك. اي.